السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب يكون كلكم بألف خير. هحكي لكم حكاية حصلت يا بنات في رمضان، يعني من كام يوم. يعني حكاية انتوا لو سمعتوها مش هتصدقوا، قلبكم هيوجعكم. مش هيوجعكم بس يا بنات، لا ده قلبكم هيبكي. يعني الحكاية دي تبكي الحجر كمان. عايزين تقولوا لي ايه يا ام رؤية؟ انت هتوجع قلبنا، احنا في رمضان مش ناقصين. معلش يا حبايبي، احنا لازم نسمع اللي بيحصل عشان نتعلم. بصوا يا بنات، ست وجوزها، الراجل اتجوز على مراته. هي لما عرفت الغيرة كلت قلبها، فعملت ايه بقى؟ جابته اكلته وحطت له في الاكل منوم. اول ما نام راحت مشداه منزلاه في الارض، وراحت بدأت ايه؟ تقطع فيه. وما اكتفتش بكده، جابت حلة حطتها على النار فيها مية، وبقت تطلع حتة لحمة وتحطها تسلقها. شوف البشاعة بتاعتها حصل ايه. ومش كده وبس كمان، مش كده وبس، شوف الغيرة عملت فيها ايه. راحت جابت حلة زي ما قلت لكم وحطتها على النار، وبقت تحط فيها الايه، اللحمة بتاعت جوزها. اللحمة ايه، حتة من جسم جوزها تسلقها. وراحت اشترت رز كتير. وتصدقوا عملت ايه يا بنات؟ عملت افطار صايم. عملت افطار صايم بلحم جوزها. عملت افطار صايم بلحم بني ادم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وبقت تقول للناس ان انا وجوزي بقينا كويسين وتصالحنا، وعملنا ايه، جبنا الذبيحة وذبحناها وبنعمل افطار صايم. وزعتها على كام أسرة يا بنات؟ 45 أسرة، كل جيرانها اللي حواليها. 45 أسرة أكلتهم من لحم جوزها. فبصوا بقى يا بنات، عارفين الأصعب من الجريمة نفسها إيه يا بنات؟ 45 أسرة اللي أكلوا من لحم بني آدم، دول هيعملوا إيه؟ هيعيشوا إزاي؟ تفتكروا هيعيشوا حياة طبيعية؟ مستحيل. دي أكيد في ناس منهم، استغفر الله العظيم، ممكن يتجننوا، ممكن يحصل لهم أي حاجة. يعني إزاي ضميرها سمح ليها إن هي تعمل كده في ناس يعني فاكرينها جايبالهم فطار رمضان، فرحانين، جيرانها فرحانين إن هي جايبالهم فطار رمضان. وشوفوا بقى الدعاوي قد إيه اللي دعوها لها عشان جايبالهم فطار رمضان، وما يعرفوش يا عيني ان هم بياكلوا في لحم بني ادم. ازاي الست دي مخها وصلها انها تعمل الجريمة البشعة دي؟ يعني انا مش متخيلة واحدة ست تعمل جريمة بشعة بالشكل ده، انها تأكل جوزها لجيرانها. يعني الواحد مش يعني الغيرة هي دبت في قلبها. الغيرة عندها عمت قلبها، والوجع اللي هي حاسة بيه يا بنات اتحول لانتقام أعمى. الانتقام الأعمى ده بيخلي الإنسان، يعني مش فاهم، مش عارفة أقول لكم إيه، بيخلي الإنسان حياته كلها ضلمة. مفيش يعني بصوا، ما بقاش فيه الرجوع منها أبدا. يعني بقت إنسانة، مش إنسانة إيه؟ هي في إنسانة في الدنيا تعمل كده؟ في إنسانة تذبح جوزها وتأكله لناس؟ والله أنا ما عارفة يعني الناس دي هتعيش إزاي. تخيلوا يا بنات، ناس تبقى عارفة إن هم أكلوا لحم جارهم
وجارهم ده ممكن يكون صاحبهم، قعدوا معاه كتير، عارفينه، حتى لو مش عارفينه يا بنات. كون الإنسان يبقى عارف إن هو أكل لحم بني آدم، ده يجيله جنان، والله العظيم يجيله، تحصل له حاجة. بنات في روايتين بيتقالوا. رواية الأولانية بيقولوا إن مراته التانية لما هو اتأخر عليها بلغت البوليس، فالبوليس راح يسأل عليه ويدور عليه في شقة الزوجة الأولانية، اكتشفوا الجريمة. اكتشفوا ايه بقى؟ اكتشفوا راس الزوج لوحدها، وفي كام كيس كده، كام كيس فيهم لحمة لسه عايزة توضبهم وتوزعهم على ايه، عايزة تسلقهم وتوزعهم على الجيران. ولقوا الدماغ بتاع الراجل مرمية على الايه، على الهدوم. دي رواية بتتقال. في رواية تانية بيقولوا لا، ده هي قتلته مش عشان يتجوز، هي قتلته عشان هو كان قتل أبوها، فحبت تنتقم منه، فراحت بعد ما قتلته راحت اتصلت بأخوه وقالت له تعالى خد نصيبك بعد ما ايه، ما انا قتلت أخوك، تعالى خد نصيبك من أخوك بعد ما انا ايه قتلته. دي الرواية التانية، الله أعلم أنه الصح اللي فيهم. مش قصتنا دلوقتي، احنا قصتنا ان هي الست دي يعني الست دي قدرت انها تعمل جريمة بشعة محدش صراحة يقدر يتحملها. يا جماعة، يعني مفيش حاجة في الدنيا تستاهل ابدا ان الانسان ينهي حياة حد بالبشاعة دي، ولا الإنسان يضيع نفسه ويضيع بيته ويضيع حياته ويعمل الجريمة دي. يا جماعة يعني مش عارفة أقول لكم إيه. يا ترى الزوج غلط لما هي طلبت منه الطلاق، لما عرفت إن هو اتجوز وهو رفض يطلقها؟ يا جماعة، هو الزوج ما عملش حاجة تغضب ربنا، ده جواز، اتجوز على سنة الله ورسوله. بس بصوا في حاجة هنا، في ست ممكن تقدر تتحمل ان جوزها يتجوز عليها، وفي ست ما تقدرش تتحمل. فيا ريت الراجل اللي يلاقي مراته مش متحملة ان هو يتجوز واحدة تانية ويبقى في ست تانية في حياته، ما يقعدهاش غصب عنها، ما يقعدهاش على ذمته غصب عنها. لازم تقعدي، يعني هتقعدي مفيش طلاق، وانا هسيبك كده زي البيت الواقف، لا انت متطلقة ولا انت متجوزة. لا يا جماعة، يا جماعة ما يبقاش كده. يا جماعة لازم نتعلم ان لو الحياة استحالت بين الطرفين فامساك بمعروف او تصريح باحسان. يا جماعة انا عايزة اسألكم على رأيكم في اللي حصل ده، وهل الغيرة فعلا ممكن توصل الإنسان لدرجة إنه يفقد الإنسانية بتاعته بالشكل ده؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب، يا رب ارحمنا ببركة الأيام دي، واحفظنا من شرور القلوب الأسوأ ملت كل ركن فيها. آمين يا رب العالمين. طولت عليكم يا بنات الفيديو. يلا يا بنات، اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد من عندنا. مع ألف سلامة.